تأملاتنا في سفر راعوث، تلك الجميلة التي غيرت وجه التاريخ واستحقت أن تصير جدا من جدات رب المجد يسوع المسيح. وده طبعا موضوع يستحق إن احنا نقعد جنبيه شوية، وفي نفس الوقت نشوف مين دي اللي عملت كده، مين دي اللي قدرت تيجي من بلاد بعيدة جدا، بلاد مؤاب، رغم أنهم كانوا شعب مرفوض وكانوا من نسل الابنة الكبرى للوط بالخطية. فكيف صارت راعوث الجميلة هذه جدا من جدات المسيح؟ مشينا شوية معاها المرة اللي فاتت وكنا نشوف انه قد ايه راعوث تمسكت جدا بحماتها، وقد ايه حماتها اللي خرجت من اجل انها تجد رزق، وهرب من الجوع وهرب من الضيقة وهرب من انقطاع التيار الكهربائي، الحاجات دي كلها. دي الحاجة الوحيدة اللي ما فيهاش شرب، قطع التيار الكهربائي ما فيهاش شرب. ما كانش عندهم كهرباء، لكن كان عندهم جوع، كان عندهم مشاكل مرتبطة بالجوع والفقر والاحتياج. فكانت راعوث متمسكة جدا بحماتها، رغم ان معنى كده انها تسيب اهلها وناسها ووطنها، لانها آمنت بإله نعمة، إله حماتها. وما كانش فارق معها الزوج انه عايش او انتقل، لكن فارق معاها الإيمان اللي استلمته من حماتها. ما حركش نعمة للرجوع للبلد إلا لما سمعت أن الرب افتقد شعبه وأعطاهم خبزا. فابتدت تفكر، طب إيه اللي قعدني في الغربة دي؟ إذا كان ربنا حل المشكلة اللي موجودة في بلدي، أقعد بره ليه؟ وأقعد في غربة ليه؟ وقالت أنا خرجت متنعمة، أو ما تدعونيش نعمة، ادعوني مرة، لأن رجعت فارغة خالص. قرينا مع بعض سفر المرة اللي فاتت، مش هنقراه تاني المرة دي، لكن هنخش في تأملات ونشوف راعوث اتبعت شوية خطوات عشان تتحد بعريسها بوعز. بوعز كان صاحب الحق اللي خرجت راعوث تجمع أو تلتقط زي الفقراء حسب الشريعة. لو في حد فقير مش لاقي، يخرج وراء الحصادين وقت الحصاد، وممكن بيسيبوا له شويه في زوايا الحقل كده. زوايا الحقل يقول له ربنا، يقول له ايه؟ ما تجمعهاش للاخر. ليه يا رب؟ انا اسيبها للغلبان والفقير اللي مش لاقي ياكل. طيب ولو حد وقع منه من اللي هو بيجمع كده، ما يرجعش ياخده، عشان لو حد غلبان يلاقي ياكل. يعني ربنا حتى هو بيدي الخير بيفكر في الفقير. ف حماتها او نعمة قالت لراعوث روحي انت، ربنا ارشدك كويس ان انت تروحي لحقل بوعز، لان بوعز ذو قرابة لنا، قريبنا. طب قريبنا يعمل ايه؟ قالت لها هو ثاني ولينا. يعني ثاني واحد في الترتيب في المسؤولية عندنا. طب مين الاولاني؟ ما جاتش سيرته خالص غير في جلسة كده شرعية قعدوا فيها مع الرجالة عشان يشوفوا ايه، مين هيتولى امور نعمة وامور راعوث وامور الفكاك. اتكلمنا عنه المره اللي فاتت، برضه نراجع عليها المره دي برضه. مين هيتولى ده؟ ففي شويه خطوات نعمة قالتها لراعوث، وقالت لها لازم تعملي كده، اعملي كده وانت بتجمعي من الحقل وانت ماشيه ورا الحصادين اللي عشان تجيبي اكل. اعملي شويه حاجات بعد ما تخلصي شغلك. وفعلا بوعز كان كريم معاها جدا، لكن قالت لها عشان تكملي ارتباطك بعريسك ببوعز اللي هو تاني ولي لينا، لازم تسمعي شوية كلام. كان الحقيقة الإرشاد نعمة لراعوث كان إرشاد حكيم، ومش خارج بره نطاق الشريعة ولا الأخلاق،
لكن في نفس الوقت كان إرشاد ينظر إلى كيف تنقذ هذه الفتاة الشابة من أنها تصير وحيدة. أنا بتخيل كده إن أبونا في الكنيسة وعنده شاب بيعترف عنده أو بنت بتعترف عنه، بتقول له أعمل إيه؟ فأبونا يديها طريق للخلاص، طريقة للارتباط بالمسيح، يديله طريقة للارتباط بالمسيح. اعمل الخطوات دي وأنت تخلص. وده اللي عمله رب المجد يسوع المسيح مع تلاميذه. خالد قعدوا معاه 3 سنين ونص يعلمهم ويفهمهم ويشرح لهم كل حاجة. طب هننطلق يا رب، قال لهم اذهبوا وتلمذوا جميع الأمم. حلو خالص. وعلموهم جميع ما أوصيتكم به. تعلموهم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس. يبقى هنا هيكلموهم ويعلموهم ويفهموهم ويعمدوهم. مش لازم معمودية، لا لازم معمودية. تعالوا نشوف الخطوات اللي حطتها نعمة، نعتبرها الأم الكنيسة اللي بترشد ولادها أو بترشد من هم في مسؤوليتها من أجل إن هم يرتبطوا بالمسيح. ومسؤوليتنا على فكرة مش مسؤولية اللي بيتولدوا في الكنيسة بس، لا ده احنا عندنا غيرة داخلية إن كل الناس تصير للمسيح. زي ما قال داود النبي في المزمور: ده الرب الأرض وملؤها المسكونة وكل الساكنين فيها. فالخطوات اللي اتبعتها راعوث عشان تتحد ببوعز عريسا لها، زي ما قالت لها حماتها، ليها معاني روحية جميلة ومعزية وترمز لأساسيات في حياتنا المقدسة مع المسيح. قالت نعمة لراعوث، قالت لها اغتسلي. أول حاجة اغتسلي. يمكن دي وصية قالها أشعياء النبي لشعبه لما اغتسلوا تنقوا اعزلوا. قالها ربنا على لسان أشعياء يعني تنقوا، زعوا شر أيديكم وهلما حاجة بياخدها الرب. كلمة الاغتسال دي إشارة للمعمودية. زي ما قال حنانيا الرسول قال للشاول، قال له: لماذا تتوانى؟ قم واغتسل واغسل خطاياك وامحو خطاياك. يلا قم. الاغتسال معناه المعمودية، والمعمودية هي أيام مع المسيح، موت مع المسيح وقيامة مع المسيح، خلق الإنسان العتيق ولبس الإنسان الجديد اللي يتجدد على صورة خالقه، وتخلص كل ما علق بنا من العالم. عشان كده بيسبق المعمودية الاعتراف، عشان الواحد يقول له: يا رب ادي كل ما علق بيا من العالم، فننزل مع المسيح كل الخطايا تدفن مع المسيح ونطلع معه. وتجديد الاغتسال هو توبة والاعتراف. فكل واحد يقول لي: يا ابونا انا عايز استحمى. اقول له: يعني عايز اعترف. فجميل ان الواحد يبقى مواظب باستمرار على الاعتراف، توبة والاعتراف، او على الحموم، على تنقية مستمرة، عشان يكون استمرار في قداسة وطهارة ومفيش حاجة تعلق بيه أو تشيله من كل ما ممكن من خطايا وضعفات وما إلى ذلك. قالت لها تاني حاجة: تدهني. يعني الدهن اللي هو طيب جميل الرائحة، فحط الطيب الجميل ده عليكي بعد ما تغتسلي، تشيله كل ما علق بيكي. إشارة إلى خلع الإنسان العتيق، عايزين الجديد بقى الفاخر يتجدد على صورة خالقه. فتدهني ده دهن إشارة إلى زيت الميرون اللي بيبان بيه الإنسان يكون مسكن لروح الله القدوس، اللي بندهن بيه في الكنيسة 36 رشمة، اللي فيه خميرة من دم المسيح، اللي هو يخلي الإنسان بالإيمان بالله اللي ساكن فيه بروح القدوس ينقاد بروح الله. والذين ينقضون بروح الله أولئك هم أولاد الله، زي ما رومية 8:14. يبقى الإنسان ماشي في طريق ربنا وسكن روح القدس فيه، فبينقاد بهذا الأمر. تغتسلي وتدهني. أعمل إيه تاني؟ قالت لها: البسي الثياب بقى. طب الثوب الجديد اللي بنلبسه ده إشارة إلى ثوب المسيح. بس ثياب طريق برقائق
بالعريس. أنتم الذين اعتمدتم المسيح قد لبستم المسيح. غلاطية 3:27. أنا عايز ألبسك يا رب، عايز أكون معاك. طب أنت مين؟ أنت فلان ولا المسيح؟ أنت فلانة ولا المسيح؟ أنا مسيحي. فأنا مسيح صغير بيتحرك في طريق العالم لأني لبست المسيح وشبعت بالمسيح وتبت باسم المسيح وتبهلت وصرت رائحة المسيح العطرة، وسلوكي ينقاد بروح الله القدوس، فمظهري ومخبري قلبا وقالبا من الداخل ومن الخارج صورة المسيح. كألبس ثياب وروحي للبيدر. روحي للبيدر. البيدر ده المكان اللي بيتم الفصل فيه القش عن الحبوب. يعني اللي مش هنستخدمه أو بيستخدموه علف اللي هو القش أو ما إلى ذلك يلقى للحيوانات، والحبوب اللي بيستخدمها الإنسان في الطحن ويتعمل بيها الأكل أو الدقيق وما إلى ذلك. فالإنسان في حياته باستمرار بيقابل الطريقين دول. يقابل طريق قش يشابه فيه الحيوانات، ويقابل طريق الحنطة أو المسيح المسلوق من أجل خطايانا ولأجل أثامنا قبل آلام كثيرة جدا. فاختار إيه يا ترى؟ طبعا يختار البيدر، يختار المسيح، يختار أن يكون في حضن ربنا الحبوب النقية الجميلة. يقول حبة الحنطة لا تنمو إن لم تقع على الأرض وتموت. فقالت لها خش البيدر، مكان جمع الحبوب اللي بيعملوها يعرموها كده بعد ما تتفصل، القش في ناحية والحبوب في ناحية تانية. وده إشارة إلى إنك أنت اغتسلت وتدهنت ولبست المسيح. خلي هدفك في حياتك مين؟ مسيح. مسيح. أنا ليه هدف واحد، أنا مش عايز غيرك يا رب وملكك على قلبي. مش عايز أمشي غير في طريق واحد، والطريق ده يا رب اديني يكون طريق واضح في عينيا جدا جدا. فنعمة طريقها واضح أرشدت لي راعوث عشان راعوث تروح تتحد ببوعز، الإشارة إلى اتحاد النفس الدائم والمستمر من خلال الحياة بالمسيح. قالت نعمة لراعوث، قالت لها إيه؟ قالت لها لا تعرفي عند الرجل حتى يفرغ من الأكل والشرب. الأكل والشرب دايما مرتبطين بالحياة اللي احنا عايشينها، الحياة الجسدية. ولا تعرفي عند الرجل يعني بعد ما كل الناس تنصرف، كل حياة العالم تنصرف، تلتقي أنت بالرجل في مخدع الصلاة، في حياة أو في لقاء شخصي بعيد عن الدوشة، بعيد عن العالم، بعيد عن كل ما يعطل حياتنا. لا تعرفي عند الرجل حتى يفرغ من الأكل والشرب. فدي إشارة إلى النفس البشرية اللي ليها علاقة شخصية جدا بالمسيح بالمعنى الرمزي، وبالمعنى الحرف قالت لها إيه؟ ما تروحيش لبوعز أو ما تشوفيش غير بعد ما يخلص علاقاته وتعاملاته كلها، أو أكله وشربه وقعدته. خليه لما يبقى في مخدعه تتفاهمي معاه، مش لأجل حاجة غلط، لكن بالمعنى الروحي علاقة النفس البشرية بالمسيح ما أجملها عندما تكون بعيدا عن الضوضاء، بعيدا عن الدوشة. واحد لما بيروح الدير يلاقي الآباء الرهبان الساعة 4 الجرس بيضرب، يروحوا يلتقوا الله في التسبيحة، يروحوا يسبحوا تسبيحة نص الليل، ومع شروق الفجر أول حاجة يعملها يخش الكنيسة يصلي القداس، ويبقى لقاؤه دائما مع المسيح بعيدا عن الضوضاء، بعيدا عن المشاكل والمشاغل وكل أمور العالم أو حتى أمور الخدمة والمشغولية. ده لقاء شخصي. داود النبي قال له يا الله إلهي إليك أبكر لأن نفسي عطشت إليك، أنا مشتاق لك. فكل ما الواحد يبقى يفكر ويركز أنا عايز أقابلك يا رب بعيد عن الدوشة، بعيد عن الناس، في خلوة شخصية بيني وبينك. فقالت لها لا تعرفي عند الرجل حتى يفرغ من الأكل والشرب. قالت لها ادخلي ادخلي. وكلمة ادخلي دي يعني إيه؟ أنت هتتعاملي معاه في دائرة محبته وتخرجي من دائرة العالم. العالم كله دوشة وكله كلام، لكن أنت هتلتقي مع المسيح في علاقة شخصية. في آية صعبة شوية، قالت لها اكشفي ناحية رجليه. كلمة اكشفي ناحية رجليه
7 نقط في الخطوات. يعني اكتشفي فين مكان رجليه. طب مكان رجليه يعني ايه؟ عارفين عروس النشيد يقول لها ربنا ايه؟ إن لم تعرفي أيتها الجميلة في النساء فاخرجي على آثار الغنم. يعني امشي ورا رجليه، فين رجليه ماشية فين، رايحة فين. فأنت عروسة ترتبطي بيه، يبقى فين رجليه، فين مكانه، فين مكان رجليه. يعني ولعل تشوفي مكان رجليه دي إشارة إلى إن أنت هتتعرفي على أسرار إلهية بقدر ما يحتمل الإنسان. يعني كل ما الواحد يمشي في طريق ربنا، كل ما ربنا يكشف عن عينيه أكتر، كل ما يحب ربنا أكتر، كل ما يبهر من حبه ومن ستره ومن حنانه ومن عطفه. إيه ده يا رب اللي أنت بتعمله ده معقول؟ ف... فكل ما تكشف ناحية رجليه دي هتكتشف أسراره. وبعدين بالمعنى الحرفي معز نايم كده، هتعرفي مكان رجليه كده، هتيجي عند رجليه وتنامي بالعرض. مش اكتشفي مكان رجليه يعني نامي جنبه أو كده، لا، أنت هتنامي عند رجليه. والقعاد عند رجلين المسيح ده إشارة تلمذة، زي ما قال حتى بولس الرسول: أنت تلمذت عند غملائيل وعند الناموس عند رجلين غملائيل. فكان دايما التلميذ يقعد عند رجلين معلمه. وراعوث قعدت عند رجلين بوعز، إشارة للنفس اللي تقعد عند رجلين المسيح ويعلمها وتسمع أخبار وأسرار وأمور. فكانت بالعرض. كأن الأمر ده بشكله كأنه زي ما يكون شكل الصليب. يعني راعوث عاملة الخشبة اللي بالعرض وبوعز عامل الخشبة بالطول. تخيلوا إن الأمر ده، الصليب ده، الخشبة اللي بالعرض دي فيها دراعات المسيح اللي بيحضر فيها كل البشرية ويدخلها في حضنه ويفرحها. ده لما بوعز اكتشف راعوث قال لها: أنت مباركة، لأن أنت ما فكرتيش إنك تروحي ورا شباب صغير سواء إذا كان غني أو فقير، لكن أنت طلبتي الحكمة وطلبتي الارتباط الجميل برب المجد يسوع المسيح. صح؟ الناس بتفكر: طب أنا أرتبط بالمسيح ليه؟ أرتبط بالمسيح ليه؟ ليه؟ أرتبط بالمسيح ليه؟ أنتوا عارفين أي واحد بيجي يعمل دعاية لنفسه؟ بيعمل دعاية، بيعمل حملات دعاية، وحملات الدعاية اللي بيعملها دي بيوعد فيها الناس وعود كتير. وبيبقى التجمع اللي بيعمله ده من أجل الدعاية غرضه إن يقول أفكاره للناس وياخد منهم مجد لنفسه أو شهرة أو مركز. زي أوباما مثلا لما كان بيعمل حملات دعاية عشان يبقى إيه؟ رئيس. يا ترى حقق إيه من اللي قاله بقى؟ الموضوع تاني. برضو أي رئيس، أي اوباما رئيس، برضه أو كل بلد ليها اوباما. ليها رئيس، يعني تحقق إيه بالوعد بيه. رب المجد يسوع المسيح لما الجموع تبعته، يا ترى كان بياخد منهم ولا بيديهم؟ يديهم. يديهم تعليم، يشبع جوعهم، يشفي أمراضهم، يقوم موتاهم، يتحنن عليهم، يطهر البرص. يقول لك: وكان يقع عليه كل أحد، وكانت قوة تخرج منه وتشفي الجميع. والشياطين تصرخ تخرج وترتعب منه. فالمسيح اللي يتبعه هياخد، مش هيخسر. طيب رب المجد يسوع المسيح قال شوية وعود، يا ترى نفذ منها ايه وما نفذش منها ايه؟ وفي حاجة واحدة ما نفذهاش ولا حاجة. قال لهم ان انا هسلم لأيدي أناس خطاة، وابن الإنسان يسلم يصلب وفي اليوم الثالث يقوم. قام ولا ما قامش؟ أنتم تحزنون وحزنكم يتحول إلى فرح، وفرح التلاميذ إذ رأوا الرب. كانوا خايفين أنهم تتفرقون عني وتتركوني، لكن بعد قيامته
كل كان بيخش بالآلاف في الإيمان بالمسيح. كمان سلطته مش سلطة خاصة بيه هو بس وانتهى ومات وخلصت القصة، بالعكس ده قام وأعطى سلطان لكل تابعيه. كل تابعيه قال لهم مش بس تعملوا اللي أنا عملته، ده أنتوا تعملوا أعظم منه، أعظم منه. إذا هذا هو عريسنا، هذا هو مسيحنا، هذا هو إلهنا الذي لا يوجد غيره، وليس اسم قد أعطي تحت السماء، ليس اسم آخر قد أعطي بين الناس تحت السماء به ينبغي أن نخلص. مش هنخلص غير باسم المسيح وبإيماننا بالمسيح ومعموديتنا بالمسيح، يعني إيماننا به وأعمالنا اللي باسمه وارتباطنا بأمه الكنيسة، أسرار الكنيسة. عشان كده هنروح بقى بعد ما راعوث قعدت عند رجلين بوعز وارتبطت بيه، كان نفس البشرية اللي ترتبط بالمسيح. فيه كمان شبه كبير بين راعوث كنفس بشرية اللي بتمثلنا احنا، وبين الكنيسة اللي احنا محتاجين نكون واضحين في ارتباطنا بالكنيسة. يعني راعوث كانت بتطلب بوعز عشان يشبعها، وبوعز قال لهم ايه، انزلوا بالشمايل. وبعد ما خلصت جابها قال لها وريني جماعتي قد ايه، خدها وحطت في قلبها الصبحية بدري كده في حجرها كتير قوي. طلعت أيفة، أيفة يعني 15 كيلو. غير واحدة شايلة 15 كيلو ومشيت وراحت عند حماتها، وفرحت قوي حماتها بيها. قالت لها ايه ده كل اللي انت جبتيه ده، جبتيه منين؟ فقالت لها من عند بوعز. قالت لها ايه، انت مبارك عقلك وحكمتك، وابتدت ترشدها. فرعوث بتطلب بوعز عشان يشبعها، والكنيسة بتطلب المسيح عشان يشبعها. راعوث سابت أهلها وراحت لبيت لحم. بس في حكاية ساعات بتتساءل فيها، يعني بنتساءل فيها، هل لازم أضحي عشان أروح للمسيح؟ هل لازم أضحي عشان أروح للمسيح؟ طب الحقيقة لا. أقول لكم ليه؟ هل زكى لما ادى نص أمواله للمساكين وظلمهم يرد لهم 4 أعداد كان بيضحي وندم بعد كده؟ الحقيقة لا. ثمرة لقائه بالمسيح خلته يدي من غير ما يفكر أو من غير ما يحس بخسارة. دي حتة مهمة قوي، لأن ناس كتير بتخاف تيجي للمسيح لحسن هتخسر. هخسر أصحابي وهخسر علاقاتي وهخسر أموالي وهدفع عشوري وهعمل إيه؟ طب أنا كده كويس بقى خلاص. ولا لا، تعالى زي ما أنت، زي السامرية لما قابلت المسيح. ما حدش قال السامرية ندمت إنها سابت الرجالة اللي كانت ماشية معاها أبدا. ما حدش قال إن شاول اللي كان غني ندم إنه بإيه كارث باسم المسيح في كل العالم. ده هو قال بقى، احسن الناس قالت له يعني انت يعني إيه اللي بتعمله ده كده؟ فقال لأن غلطيا خسرت كل الأشياء وأنا أحسبها نفاية. نفاية. بس كانت معرفة المسيح تسبق للخسارة، أو مش للخسارة، للتضحية أو للتخلي أو للترك. هو راح للمسيح، فمن كتر شبعه المسيح كل أمور العالم صغرت في عينيه. صغرت في عينيه. دوق تعالى زي ما انت، خش في عشرة المسيح، خش في حب المسيح، تلاقي كل حاجة تصغر تصغر تصغر. أنا ضيعت عمري في ملذات العالم، زي ما بنصلي كده في صلاة النوم، لأن العمر المخلي في الملاهي يستوي بالدينونة. طوبى يا نفسي ما دمت في الأرض ساكنة. لما راعوث سابت أهلها وراحت بيت لحم ما كانتش بتخسر، دي كانت عارفة هي رايحة فين. بدليل تمسكها الشديد وعرفة عيطت ونعمة عيطت ورعوث عيطت. عرفة خدت بعضها ورجعت، لأن كانت معرفتها أو عشرتها أو تمسكها بإله رعوث كان تمسك شكلي سطحي، لكن تمسك رعوث بإله حماتها كان تمسك حقيقي. لا
لها شعبك شعبي، إلهك إلهي، إنما الموت يفصل بيني وبينك. حيثما مت أموت، وحيثما اندفنت أندفن. مش حاجة تفصل بيني وبينك، حتى في الموت مش هسيبك. بس المركز هو إلهك إلهي، أمن. فما فرقش معاها حاجة بصراحة كده. نيجي لربنا زي ما احنا، ونحط كل مشاعرنا وكل أفكارنا وكل مخاوفنا وفي كل اتجاهاتنا، كل حاجة في إيد ربنا، وندوق الحلاوة بقى، ندوق الشبع. ده قال عنه داوود: ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. ياه، لك أنت إزاي سبت الوظيفة بتاعتك يا معلم أولاد الملوك القديس أثناسيوس، وتروح عشان تاكل الفول الناشف المبلول اللي نصه مسوس؟ قالوا: تكلمت كثيرا فندمت، أما على الصمت فلم أندم قط. ده أنا عايش كده في متعة، في متعة نفسي العالم كله يعرف. الكنيسة لما تترك العالم تلتقي مع مولود بيت لحم رب المجد يسوع المسيح. لازم الكنيسة ما تنغرس في فكر العالم. يعني لا تقول الكنيسة تعمل تمرد عن الحاكم، احنا مالنا ومال الكلام. لكن كل شخص حر يبدي رأيه، زي ما بيقول، زي ما بيعمل، يقول رأيه في الانتخابات، زي ما يقول رأيه في أي حاجة، هو حر. لكن احنا ككنيسة، ككيان كنيسة، نصلي من أجل الحكام عشان الكنيسة يبقى فيها سلام في عهده، مش عايزين أكتر من كده. فراعوث تابت أهلها، والكنيسة كشعب، كمجموعة مؤمنين، ارتباطها مع مولود بيت لحم رب المجد يسوع المسيح، تتبعه وتمسك فيه وتثبت فيه وتفرح فيه. على فكرة ما كانش سهل، ما كانش سهل على راعوث. برضو عايز أقول إيه، إن لما راحت بيت لحم نامت وارتاحت واستنت الأكل يجيلها عند البيت، وقتها أنا ضيفة عندك يا حماتي تصرفي دي بلدك بقى، أبدا. أنت ست كبيرة، خليكي في البيت وأنا هخرج أشتغل. فالكنيسة تجاهد، راعوث كانت تجاهد، والكنيسة لا تكف عن أن تلتقط السنبلة الحية المسيح يسوع. تجاهد في افتقاد أولادها، تجاهد في سعيها وراء المسيح، تجاهد وتقول يا رب أنا ماليش حد غيرك. فده جهاد. لكن جميل أن الكنيسة أو راعوث في جهادها وجدت نعمة في عيني بوعز صاحب الحق، والكنيسة تجد نعمة في عيني المسيح. فاكرين الكنيسة أيام المعز لدين الله الفاطمي، لما كان في صراع كيف تباد الكنيسة، وجاء كلمة الراجل اليهودي ده وقعد يحط وقعد يحاول يخلي خليفة بقى ازاي المسيحيين دول هينفذوا الآية بتاعت من له إيمان مثل حبة الخردل يقول لهذا الجبل انتقل فينتقل. وصلت الكنيسة وأخذت نعمة في عيني المسيح. بسيطة، عايزة ننقل الجبل لأن الكنيسة دي حبيبتي تسيبها تهدى؟ مش ممكن، مش ممكن. فباستمرار ربنا بيدي نعمة للكنيسة، بس مش معنى كده الكنيسة تنام، لكن الكنيسة تجاهد وتصلي وتسهر وتمسك في ربنا كويس جدا، وربنا يديها نعمة ويدي بركة ويديها حتى لو الجبل عايز ميل. راعوث اهتمت بحماتها مع انها ما كانتش من بني جنسها، والكنيسة المفروض تهتم بالكل. يعني ما ينفعش مثلا يجي حد مريض واقول له طب انت مسيحي ولا مسلم؟ ما ينفعش. ده شخص مريض عايز علاج او عايز صلاة في الاول، نصلي ونقول له ربنا يمد ايدك ويشفيك. ربنا بتاع الكل، يسمع للكل، وكل البشر اخوات في البشرية، فنصلي من اجل الكل. محتاج دواء نجيب له دواء في طريقة ونقدم اللي ربنا من ايد ربنا نديه. ومنك الجميع ومن يدك أعطيناك. فالكنيسة تهتم بالكل، تهتم بالعطاء، تهتم بالبركة، تهتم إنه حتى
مهما كان جنس الشخص أو شكله أو لونه. عارفين الأم تريزا لما كانت تخدم في الصين وبعدين اتنيحت، فجم ياخدوها عشان يرجعوها بلد. المصريين تمسكوا بيه، طب دي مش بتاعتكم، دي بتاعتنا، دي عاشت وسطينا وخدمتنا وحبيناها وشفنا فيها الحب الحقيقي، حب ربنا. فتخيلوا بقى إنه شخص قد إيه لما يقدم يصير محبوبا بهذا القدر. راعوث لما خرجت تشتغل كانت تلازم فتيان بوعز، ماشية ورا فتيان كده وبتشتغل. فتيان بوعز دول زي رمز للقديسين، لأنه الكنيسة دايما في شركة القديسين. نذكر المجمع في القداس، نطلب شفاعة القديسين باستمرار، ما ننفصلش أبدا عن القديسين والكنيسة والقديسين والمسيح، شركة حب مستمرة مع الكل. بعد كده راعوث ارتبطت ببوعز في اتحاد زيجي مقدس، زي ما المسيح دفع دمه ثمن الكنيسة، وقال بولس الرسول في أفسس 5: كما أحب المسيح أيضا الكنيسة وأسلم نفسه لأجلها لكي يقدسها، مقدسا إياها بغسل الماء بالكلمة، لكي تكون كنيسة مجيدة لا دنس فيها ولا غضن أو شيء من مثل ذلك، بل تكون مقدسة بالعدل. الكنيسة تجد لذتها في اتحادها بالمسيح اللي بيديها جمال كعروس ليه يفرح بيها وتفرح بيه، يكون ارتباط دائم. وبالتالي لما راعوث سجدت عند رجلين بوعز وسجدت له الأرض تعلن خضوعها، الكنيسة تخضع للمسيح في كل شيء. يمكن الكنيسة خدت دي وقالت للزوجة في الإكليل: شوفي بقى الكنيسة بتسمع كلام المسيح إزاي، أنت كزوجة اسمعي كلام زوجك باستمرار. فالكنيسة بتخضع للسيد المسيح له المجد، زي ما العروس بتسمع كلام جوزها، وزي ما العروس سجدت عند رجلين بوعز. على فكرة أحب أقول لكم ملحوظة مهمة قوي في حكاية كانت تخاطبه يا سيدي دي. كانت أمنا سارة تخاطب أبونا إبراهيم وكانت تدعوه يا سيدي. لا توجد آية في الكتاب المقدس كانت فيها سارة تخاطب أبانا إبراهيم وتدعوه سيدي. بل جبناها منين؟ لما جم الثلاث رجالة، هما كانوا ربنا ومعاه 2 ملاك، زوروا أبونا إبراهيم واستضافهم أبونا إبراهيم وجهزوا الذبيحة عشان يأكلوهم معزومة. فقالوا له هنيجي نحو زمان الحياة السنة الجاية وكل سارة إيه؟ فضحكت سارة في خبائها وقالت: أبعد ثنائي يكون لي تنعم وسيدي قد شاخ؟ ها؟ يعني بتقول من جواها، بتقول بينها وبين نفسها. فلما الواحدة تقول بينها وبين نفسها سيدي، يبقى بالأولى إيه؟ بدل عادي بتاعه. يبقى ده العادي بقى. يعني القلب بينطق بالاحترام. طب ما هو ممكن يقول حد بالفم بس من غير القلب. طب وده ينفع؟ يقول لك يعني أدينا بنمشي حالنا وهو كلمتين وخلاص، أبدا. لكن راعوث أو سارة كان قلبها ينطق باحترامها، وراعوث كان قلبها ينطق بالخضوع لبوعز، والكنيسة تعيش هذا الخضوع للمسيح. وكل ما كان البيت فيه خضوع متبادل وفيه فكر مقدس بين الاثنين، قد ايه ده بيكون جميل جدا. اهو راعوث صارت جدة للسيد المسيح، وجه رب المجد يسوع من نسلها، والكنيسة هي جدة وأم لكل إنسان أو لكل المؤمنين اللي عايشين في المسيح. زي ما قلنا ما ينفعش حد يبقى المسيح أبوه إلا لما الكنيسة تبقى أمه. طب بوعز بقى، يا ترى
في علاقة بوعظ نفسه والسيد المسيح، وده اللي عايزينه بقى. تعالوا نشوف المقارنة اللطيفة دي بين بوعز ورب المجد يسوع المسيح. وبوعز كشخصية، شخصية حقيقية عاشت في عصر القضاة، كان راجل كبير غني له أملاك كثيرة، ومع ذلك كان بينزل الحقل ويشوف العمال ويفتقد عماله ويعطي من له احتياج، وكان شهم جدا. فدي كشخصية حقيقية عاشت في الوقت ده، واستحق بقداسته وبره وحياته الأمينة أن يصير جدا للمسيح. يعني احنا مش هنركز على راعوث ونسيب بوعز. فإذا كانت راعوث رمز للكنيسة، فبوعز رمز السيد المسيح. أحكي لكم حكاية الفكاك دي دلوقتي. كانت لما كان واحد بيموت، زوج بيموت، كان بيمتلك أراضي وما إلى ذلك. طب عايزين النسل يكون ليه نسل، خلاص مات مش هيبقى له نسل، يجي أخوه أو أقرب حد ليه يتزوج أرملته ويجيب نسل. هذا النسل في الشريعة يدعى ابن الميت عشان ياخد أرضه. الأرض دي ياخد الأرض بتاعت أبوه. وبالطبيعة هو ابن طبيعي للشخص اللي تزوج من أمه. ف... فلما كانت تحصل مشكلة زي كده، كان الأخ الأصغر أو الأخ للمتوفي يتزوج الأرملة اللي ما خلفتش. طب لو خلفت ولد خلاص الموضوع خلص، لكن لو ما خلفتش بيتزوجها عشان يقيم نسل باسم الميت. فبوعز كان في مشكلة في الوقت ده، إن بوعز كان تاني ولي. تاني ولي يعني مسؤول نمرة 2، يعني في واحد مسؤول قبله. فبوعز قاعد عند باب المدينة كده، ومجموعة شيوخ قاعدين، ومعدي الولي الأول. فكلمه قال له حصل يعني لقاء وجلسة شرعية مرتبطة بالشريعة والفكر. فهو قال له طب إيه رأيك دلوقتي نعمة رجعت، مين هيقدر يعمل الفكاك أو ياخد الأرض بتاعت نعمة أو يفك الأرض بتاعت نعمة عشان ترجع له؟ قال له أنا. هو ياخد الأرض ويزرعها ياخد خيرها، وبعدين بعد كده يبقى يردها لها أو يديها حسب الشريعة. في سنة اليوبيل بيرجع كل حد واخد حاجة ترجع لأصلها. فقال له مين بقى هيقدر ياخد أو يبقى مسؤول عن أرض نعمة؟ قال له أنا أبقى مسؤول عن أرض نعمة. قال له خلاص، بما أنك هتبقى مسؤول عن مال نعمة، فإذا أنت مسؤول أيضا عن راعوث أو عن مال راعوث عشان تقيم نسل للميت. طب اشمعنى ما أقامش نسل لكليون؟ ده محلول. طب كليون فينه؟ ما هي عرفة مش خلاص ما جاتش يا حر. فقال له لا، لغاية راعوث وماليش دعوة. قال له خلاص انت تعهد كده قدام الشيوخ. قال له تعهد قدام الشيوخ. طب ننفذ الطقس. هو الطقس صعب شوية، لكن هو الطقس معناه مخلوع النعل، يعني يخلع نعله. وكان النخل ده يتعلق على البيت من بره، ويقولوا يبصق يعني يبقى فيه تبصق في وجهه. يعني انت نجم، يعني ما قدرتش توفي حق الولي اللي المفروض عليك. حاجة صعبة أوي. فالحقيقة طبعا ما بتنفذش يعني، لكن هو اللي بتنفذ أو اللي كان بيتنفذ بس حتة مخلوع النعم. يكفي القصة دي. فكان مخلوع النعم ده يعني بيت رفض أن يقيم نسل للميت، فخلع نعله وأعلن إنه خلاص أنا مش همشي في السكة دي.
وبوعز هو اللي مشي سكة راعوث. طيب. في مرجوع بقى روحي لطيف قوي عند يوحنا المعمدان. يوحنا المعمدان قال على رب يسوع المسيح هو العريس. لما كانوا بيقولوا له انت المسيح قال لهم مش انا. كلمة المسيح مرتبطة بالعريس، مرتبطة انت اللي جاي بقى ترتبط بالبشرية عشان تخلصنا من سلطة الرومان والتسلط بتاعهم. قال لهم لا، ده انا ما استحقش احل سيور حذائه، فانا اللي هاخد مكانه، هخلع له نعله وانا اخد مكانه. ده هو العريس، هو الاصل. وبالتالي ليها مرجوع كده بالمعنى الرمزي ان ما ينفعش يوحنا يخلع المسيح عن النعل، لان المسيح هو العريس. ما ينفعش يبقى المسيح مخلوع النعل، لان هو اللي ارتبط بالبشريه عشان يقيم نسل تكثر ايامه، نسل مقدس. بوعز اشترى كل ما لآل مالك، والسيد المسيح اشترانا، واشترانا بثمن غالي ولا رخيص؟ أغلى حاجة. طيب، لما المسيح اشترانا اشترى كم واحد فينا؟ كلنا. لما يجي واحد يقول انا ماليش قيمة، انا ما بعملش حاجة، يقول له انت قيمتك في اللي دفع فيك مش في اللي بتعمله. صح؟ ايه اللي دفع فيك؟ دم المسيح. في اغلى من كده؟ مفيش اغلى من كده. يبقى انت ثمنك يساوي دم المسيح، قيمتك تساوي قيمة دم المسيح اللي مدفوع فيك. انت غالي قوي على ربنا، انت غالي قوي على ربنا. فالواحد ما يقولش انا ماليش لازمة وماليش قيمة. لازمتك وقيمتك في اللي دفع فيك، واللي دفع فيك هو اغلى شيء في الوجود، لانكم اشتريتوا لا بأشياء تفنى، بأشياء تفنى بل بالمن لا يفنى، كما بدم ثمين حمل بلا عيب دم يسوع المسيح. بوعز صاحب الحق، والسيد المسيح هو صاحب الكرم، صاحب الكنيسة. بوعز اتقال عنه في الإصحاح الثاني إنه جبار بأس، والسيد المسيح له المجد مفيش أكبر منه جبار بأس. هزم الشيطان وحررنا من سلطته، وهو قائد مسيرتنا الروحية ضد إبليس، مع إنه وديع لا يخاصم ولا يصيح ولا يسمع أحد في الشوارع صوته، لكن وقت الجد أسد. غلب الأسد الخارج من سبط يهوذا. بوعز اضطجع، وفي مكان اضطجاعه جت راعوث، والسيد المسيح دفن، واحنا ايضا بنيجي نتدفن معاه ونقبل الدفن معاه عشان نتولد معاه ميلاد جديد نرتبط بيه ارتباط دائم. بوعز اشترى الميراث عشان يقيم نسل للميت، والسيد المسيح اشترانا عشان يدينا يوهبنا حياة. طب بوعز لما ارتبط براعوث مشاها فارغة، جت قعدت جنبه وخلاص وروحت فاضية؟ ده شبعها. السيد المسيح له المجد يشبع كنيسته ويدينا خير كتير قوي، يكفي انه يدينا مواهب الروح القدس، يدينا نفسه، يدينا جسد ودمه، يدينا كنيسته الحلوة، يدينا الأبدية، عمره ما يسيبنا أبدا أبدا. وزي ما راعوث ارتبط، زي ما بوعز ارتبط براعوث وجيب نسل المسيح منهم، وده نسل تطول أيامه ونسل يصل بينا إلى الأبدية. هكذا الكنيسة عندما ترتبط بالمسيح تضمن الأبدية. ما أجمل كلام ربنا، وما أجمل الكتاب المقدس اللي كل ما نقرأ فيه كل ما نشبع بيه. وعندنا المسابقة بتاعت سفر راعوث، والمسابقة دي يا ريت نحلها. احنا هنحلها لغاية 6/6، وهنوزع جوائز نعمة ربنا على 11 سنة. ربنا يدينا إن يكون سفر راعوث فعلا نستفيد بيه، يكون ليه تطبيق في حياتنا، في ارتباطنا بمسيحنا وشبعنا بيه، والنسل اللي تطول أيامه ولادنا وبناتنا يكون كلهم نسل المسيح المفرح. إلهنا
كل مجد وكل كرامة من الآن وإلى الأبد.